Donc اليوم بعد ما تصور الكليب، بعد ما تشدوا زوز عباد، الطفلة اللي صورت في الكليب وتشد الطفل اللي صور الكليب، شنو ال message اللي عند ولد الكنز واللي حاب يوصله؟ message نحب نوصله للامن ونحب نوصله للعباد اللي صابرين قليبي وهادي ما عندهم حتى دخل في الكليب. صابرين جات على اساس séance نتاع تصوير فوتو مش نتاع clip rap، ما سمعوش الغنايه. جبت صابرين عطيتها des gestes معينين باش تعملهم، هادي كيف كيف كريت من عنده الكاميرا صورت وحدي. هما قالوا لي انا ممول من شركات من برا ودولة اخرى تمول فيا، ذا ما فماش منها، وحدي عملت الشيء هذاك. والحاجة اللي نحب نبينها اللي معناه اللي قاعدين يقولوا لي انا معناه نعطي في حاجات معناه باش العباد تخرج وتعمل عنف وتضرب بوليسيه. au contraire انا حكيت مع البوليسيه باللغة اللي يحكيوا بها معانا، pas plus. انا انسان تسلطوا عليا بالعنف الجسدي، بالعنف المعنوي، بالعنف بانواع العنف الكل، بالعنف الشديد. من نجم نرجع لهم comme artiste عندي حاجة بركة نجم نجاوبها بهم ليه ال art معناه l'art اللي عندي معناها فهمت. عطيتهم نوع متاع فن عنيف، pas plus. انا مانيش من الماركة متاع باش نهز حجر ونضرب داخلية ولا باش نضرب بوليس ولا باش نخمم نعمل حاجات كيما هكاك. انا عبرت على رايي في بلاد في بالي ثم liberté d'expression. يا اخي ظهرت غلط سبحان الله. قبل حتى كي حكينا كي شوية نبداو خايفين نقولوا ما فماش معناها اللي يعمل راهو ما معناها اللي يعبر على رايه راهو بيمشي للحبس، راهو باش يعمل باش كذا. انا مشيت للحبس من بعد الثوره. علاش؟ على خاطرني نغني راب. انا وصحابي مشينا الحبس علاش؟ على خاطرنا نغني راب وعلى خاطرنا نحكي وعلى خاطرنا نقولوا et cetera. توا كي جات بعد ما خرجت انا من الحبس ومن بعد ما ريت انا شنو فما في الحبس وريت معناها ريت برشا ناس مظلومة à cause البوليسيه، ما نجم انا واحد من الناس نحكي كان الحكاية هذيك معناها فهمت. الاغنية basée على ال métaphore، basée على التعبير المجازي. par exemple كي وقف بوليس عبد في الشارع ينجم يقولوا par exemple ايجا كذا من امك اعطيني بطاقة تعريف. انا انسان كي من هكاكا بنا لغة باش نحكي معاه، خاطب القوم بما يفهمون. Donc اليوم خلينا نقولوا اللي ولد الكنز اليوم recherché، شنو ناوي تعمل وشنو هي الرسالة اللي تحب توصلها que ce soit للمجتمع التونسي والا que ce soit للامن او للقضاء؟ Bon انا نكذب كنقول معناها مانيش خايف من اللي صار ولا اللي باش يصير، على خاطر الحكاية فاتت معناها كبرت ياسر، وصلت لتهديدات بالقتل، امنيين معناها على les pages نتاعهم يهدوا فيا بالقتل، يهدوا فيا بالعنف الشديد، يهدوا فيا نشدوك نعملوا لك نقدوا لك نفعلوا لك. لهنا انا خفت. علاش؟ على خاطر قلت مانيش باش نوصل للقضاء لاباس فهمت، وما عنديش confiance كبيرة في القضاء، ما نكذبش عليك ما عنديش confiance كبيرة في القضاء. شدوني على الاستهلاك عدوني عالزاطلة بكاو الميمة هزوني ربطية باطلة في قالب غالطة حطوني في وردة تونس نعطيها وردة الحكومة تاخد كتلة. اعطيني الشمع عالسريع عم حبس ما نشدوش كان جا بابا اسمه بوسبيع نحب نتوب نحيت ال drogue من المكتوب الحبس ما نشوفوش كان جيت ولد سليم شيبوب يا رئيس يا محامي يا بوليس يا مستشار كيما بكيت وبابا بوك ما شعل فيه النار هذيا الحومة قندهار الكاس فاضي بديلي صار شيطان رجيم يديلي مين ابو عياط خدموا بيا السر والنار هزوني للجبانة البارح بيت في الدار الليلة بيت في زنزانة امي ما تبكيش ما كبسونيش البوليس اللي طيحني امه نوكلها الحشيش البوليسية كلاب وانا نقول مبيح حمير انا نقول مبيح حمير ترى قولي مبيح حمير البوليسية كلاب البوليسية كلاب البوليسية كلاب البوليسية كلاب. مشكلة مشكلتي انا الناس هذوكم اللي شدوهم وصابرين وهادي ما عندهم حتى دخل، الرابورات اللي قاعدين يعيطوا لهم ما عندهم حتى دخل، هما juste باش يوصلوا لي انا، باش يوصلوا لي انا. علاش هما باش يوصلوا لي انا؟ يا اما يحبوا معناها يعنفوني عنف شديد ومن بعد يورطوني فهمتني، يا اما الله اعلم شنو باش يعملوا بالضبط. انا واحد من الناس حسيت روحي فلسطيني ويلوجوا عليا يهود، على الكلام اللي قريته على الانترنت كان هما تغشوا. انا قلت بوليس البوليسيه كلاب façon métaphore، ما لنا شو نقول على اللي قريته انا في les pages، نشدوا لامك ونعملوا لامك ونقدوا لامك ونشدوك ونذبحوك ونطلبوا لك الاعدام وما عادش تمشي على ساقيك وسقوط و90% سقوط وكذا. معناها نقرا عندي تو نهارين نقرا في الحكايات هذوما معناها فهمتني. اليوم ولد الكنز فماشي حاجة ندم عليها؟ مانيش نادم، ما نكذبش عليك، مانيش نادم على خاطر ما حكيتش حاجة غلطه، حكيت حاجات صاروا. انا انسان نعيش في حومه، contact مع البوليسيه معناها من الصغرى موجود. انا واحد من الناس عندي point de vue، point de vue هذا نحب نطبقها في بلادي. نحب عون الامن يحترم الشعب والشعب يحترم عون الامن. نحب respect متبادل، ما نحبش respect كان من جهتنا نحنا نحترمه على خاطره هو عون امن وما يحترمنيش خاطرني انا واحد من الشعب ولا نسكن في حومه، ولا يوقف par exemple يلقى بطاقة تعريف حي تضامن، اش تعمل لهنا؟ بلادي شنو تعمل لهنا؟ ندور وين نحب، تلقاني سرقت، تلقاني عملت اي حاجه، وقتها تطبق عليا القانون. صارت برشا محقرانيه، برشا ظلم اللي خرج الاغنية ذيك. ما جاتش هكاكا من الحيط الاغنية ذيك، راهو من برشا ظلم جات الاغنية ذيك ومن برشا vécu، que ce soit نتاعي ولا vécu نتاع العباد. ولد الكنز، برشا عباد ينجموا يلوموا عليك اليوم، يقولوا انك انت حكيت d'une façon générale وجمعت العباد الكل في وعاء واحد، معناتها حطيت العباد الكل. باش نفسر لك، هي يقول لك كي الخايب يغلب الباهي، الخايب يغلب الباهي. انا ما نتصورش معناها كي غنيت بوليسيه كلاب، ما نتصورش انا عون امن شريف يسمع الاغنية باش توشيه يبدا يعرف روحه ما عمل حتى شيء. اما انسان كي يدخل يسب على الانترنت ويتوعد باش يشد ويقتلني ويعملني، c'est sûr راه عامل برشا حاجات خايبين في carrière و معناها في الخدمه، فهمت؟ اخر كلمة نختموا بها اللقاء هذا. اخر كلمة معناها نحب نقول اللي انا بالرسمي معناها خرجت حاجة من القلب، حاجه ما عشاش انا بركه، عاشوها برشا برشا شباب في تونس presque. معناها شو نقول لك، ممكن في حومتك، في حومتي، في الحوم الكل. juste باش نقول للشعب التونسي راني بالرسمي الحكاية ذي راني حكيتها من القلب، لا حاشي لا buzz، لا حاشي باش ندخل منها فلوس. راني وحدي معناها مشيت كريت كاميرا وحدي، مشيت صبيت غنايه وحدي، عملت كل شيء باش نوصل message للامن. علاش؟ على خاطر الامن حتى معناها حتى مرة لا ريت message ماشي لهم معناها direct. علاش الامن ديما واحد من الشعب كي يعمل حاجة طول معناها نقصوا له ساقيه؟ علاش واحد من الامن كي يعمل حاجة نقولوا لا الامن intouchable، الشرفاء العظماء؟ خويا فيكم شرفاء عظماء اللي هما شوية برشا، شوية على الاخر، فيكم برشا عملوا عمايل خايبه. تخلطوا ورا ولد الكانز كي غنى غنية بوليسية كلاب وما خلطوش ورا العباد اللي ضربوهم بالرش في سليانه، اللي تعوروا واللي وجهوا فسد. خلطوا ورايا انا اللي غنيت مع بوليسية كلاب وما خلطوش على اللي قتل شكري بالعيد. c'est ça، هذا اللي نجم نقولوا. انا حاجة بركة نحب نعاود نقولها، راني pour la première fois نحس روحي مانيش protégé في بلادي. انسان كي خاف يمشي لمركز الشرطه، انا نعرف روحي كان نمشي لمركز الشرطة معناها نجم تصير حاجة نتاع نجم نموت، نجم نسقط، نجم حاجة تصير حاجة كيما هكاكا. مانيش خايف من الحكاية ذيك، mais en même temps نحب بالرسمي تونس تعطيني حقي. انا طالب من تونس تعطيني حقي، pas plus.